هاي يا جماعة الخير، ازيكم؟ النهاردة حبيت اعمل لكم على السريع ميك اب علشان ورايا عزيمة فطور. يلا بينا يا جماعة الخير. هنبلش باللون ال brown ال dark هنا على الجفن المش متحرك. يا جماعة، الله يخليكم، نصيحة من اختكم المسلمة، الله يخليكم لا تنفسون بالشارع علشان لا افصل عليكم. جايبة كذابة كذابة سوي. والله انا مسيته. الجمهور الطبق الداهية اللي انت مسويته، اي شو تعدلين؟ قاعد اصور كذي هم بالسناب شات. شلون هو راح يجيكم؟ تنطرون السنة، تنطرون سنتين ثلاث، اذا هو يحبكم راح يجيكم. تصير مشاكل، تصير امور، تصير اشياء احنا بغنى عنها، ما ندري عنها، لكن الزمن يجيبه. خالتي. I am what for you? What? You are my خالتي. My خالتي. And? يعني my baby. شبح سنابي يستوعبون العلاقة. انتم صار لكم سنة الحين، صح؟ بس ما سنة مخطوبين. سنة خطوبة، اي كفار. كلمة شكر من القلب هالمرة صدق، شكرا حق كل إنسانة موجودة يمي الحين وحق كل إنسانة بعدت. صدق اللي موجودة يمي الحين بمعناته اللي ما خلتني ولا دقيقة، سواء كنت متضايقة أو مستانسة، موجودة بحياتي، واللي وخرت أشكرها لأنها اختصرت علي وايد أشياء وخلتني فعلا أفرق بين الصديق والتقزورة.